اهلا بيكم معانا في كايرو. المره اللي فاتت او الجزء اللي فات احنا اخذنا مع بعض الكلمات واخذنا الديريفاتيفز واخذنا حاجات كتير جدا. النهارده ان شاء الله او في الجزء دوت هناخد الوردز ذات جو توجذر. يعني ايه كلمه وردز ذات جو توجذر؟ يعني كلمه دايما بتيجي مع كلمه عشان يديني معنى صريح. طب البعض مني يقول لي طيب ايه الفايده؟ ايه الهدف؟ والبعض الاخر يقول لي طب ما انا بحفظ كلمات زياده. انت مش بتحفظ كلمات زياده، هي كلمات موجوده في الدرس، لكن انا كل اللي بعمله بجيب كلمه مع كلمه عشان يديني معنى يبقى واضح لحضرتك او ليك. عندي كلمات اللي بتمشي مع بعض او تتماشى معاها او مهمه او مرتبطه بيها، زي معايا كده heroic deeds under debate. under يعني تحت، debate جدال او مناقشه حوار، تحت الحوار يعني لسه ما خلصتش فبقول محل مناقشه. attend a meeting، خدنا كلمه attend يحضر، وخدنا meeting اجتماع او لقاء، يبقى attend a meeting. يبقى انا بالنسبه لي ما فيهاش مشكله ان انا اجيب كلمه مع كلمه علشان اعمل معنى تاني او اكبر المعنى او ازود المعنى. historic occasion have much success in the public opinion. public يعني عام وopinion يعني الرأي، يبقى الرأي العام. لو انا شلت كلمة opinion وحطيت مثلا transport، the public transport، بقت المواصلات العامة، ما فيهاش حاجة خالص. double efforts the vast majority news coverage public debate. كلمة debate هنا وكلمة debate اهي، بس الفرق اني غيرت الكلمة فتغير المعنى. hold a debate ادي كلمة تانية، يعقد مناظرة. attend a conference heroic efforts. طب جهود خارقة، هل انا ملتزم بكلمة heroic efforts؟ طب انا ممكن اكتب كلمة great، ماشي مفيش مشكلة خالص. English is simple. take preventive measures public library compulsory education classical music news headline. دي الكلمات اللي goes together. دلوقتي هناخد اللانجوج نوتس، الفرق بين الكلمات اللي بتسبب لحضرتك ليك بعض القلق شويه، وتروح المدرسه او الدرس او تخش على القاموس الكلمه دي معناها ايه والكلمه دي استخدامها ايه واتلخبط. احنا هنا نوضحها مع بعض. عندي كلمه capture arrest imprison kidnap hijack. يعني ايه كلمه capture؟ قال لي يأسر ويقبض على، ودايما في الحرب. بص معايا كده، the town was captured by enemy troops after 10 days fighting. يبقى المدينة أسرت، وقعت في يد الأعداء في خلال 10 أيام. she was captured at the airport. هي اتقبض عليها في المطار. arrest يقبض على. he was arrested for shoplifting. هي اتقبضت عليها او قبض عليها لسرقه الموضوع. يبقى كلمه arrest بيقبض عليها عشان عملت جريمه، عملت مشكله. imprison يسجن. اعتقد الاختلاف واضح في المعنى، يأسر يلقى قبض على يسجن. kidnap يخطف شخص، طلب بقى قيمه فلوس، عاوز فلوس يقبض على شخص او يخطفه كده، يخطف ابنه يخطف بنته ويطلب فدية. قال لي two businessmen were kidnapped by terrorists. hijack وهايجاك يخطف، بس احنا نسميها يختطف، ودايما يخطف عربية طيارة، خصوصا دايما بتيجي في الطيارات. السبيشال تيفيكس او اللانجوج يونتس الثاني عندي decide to decide on decide that. ايه الفرق بين ده؟ ده واضح ان decide to انت عارفها، to بعدين فعل في المصدر خلاص خلصت. طب decide on حرف جر يجي بعديها اي ان ايه جي او noun. decide that مذاكر، اي ذات في الانجليش بعديها جمله كامله. شوف that جت جمله you should، on قال لي your goal noun، to قال لي go بس مصدر. life و a life with a life، ودي ساعات بتعمل
قلق شويه، بس احنا ممكن نظبطها معاك. لايف قال لي الحياه بوجه عام، لا تسبق بايه ولا ان ولا ذا. شوف there is no life on the moon، مفيش حياه على الارض على القمر. life is fun، الحياه حلوه، الحياه بصفه عامه. life وجمعها lives، بيقول لي نوع من الحياه واسم يعد غالبا يسبقه صفه. طيب نوع من الحياه اهو happy life، حياه كويسه، وغالبا يسبقها صفه، ادي الهابي خلاص. he leads a happy life، وخد بالك كلمه lead دي معناها lives، يبقى lead يعني يعيش. a life of lives جمعها برضو يجي بعديها اسم غير عاقل. شوف he leads a life of fun، a life ويجي بعديها of ويجي بعديها غير ايه؟ عاقل. طب بص دي the life of يجي بعديها اسم ايه؟ عاقل، يبقى الفرق a life of غير عاقل، طب the life of يجي بعديها عاقل وحياه معينه. الجزء اللي بعديه die يموت، لكن لو جه بعد حروف الجر بيتغير معناها. شوف die of يموت بسبب جوع، عطش، اي حاجه. طب die from يموت من، هنا قال لي he died of cancer، مات بسبب الكانسر السرطان. لكن died from قال لك مات من ايه؟ شوف he died from the scorpion's bites، لغدة السكوربيون العقرب. die out ينقرض، انتهى. some dangerous animals die out، بعض الحيوانات انقرضت زي dinosaurs. die away يضمحل او يزول، يختفي. بعد كده عندي famous well known distinguished. في بعض الاوقات انا ممكن استخدم famous كويل نون، مفيش مشاكل، لكن تعالى معايا كده بص. famous مشهور وتعطي معنى اهي well known، ولكنها اقوى famous. France is famous for، ودايما لو جه بعديها حاجه اسم او كلمه يبقى لازم famous مرتبطه for. France is famous for its nice food and perfumes، طبعا العطور الفرنسيه. well known مشهور او معروف، ودايما مع كلمه well known يجي بعدها شخص، يعني نقول he is a well known journalist. distinguished مميز، كاتب لي Ernest Hemingway is a distinguished writer. نجيب محفوظ is a distinguished writer، كاتب مميز. take بتساوي كلمة share، بتساوي كلمة participate. ده امتى؟ انا كلية واحد، انا take يعني ياخذ، لكن انت بتساوي share in او participate لو جه بعديها take part in، يشارك. take place بتساوي happen، بتساوي occur، يحدث. take the place of بتساوي replace، يحل محل. ولو انا حطيت take داش نقط وبليس برضه يحل محل. يعني اقول I take مثلا محمد place، I take محمد's place، انا بحل محل محمد. take up much of بمعنى يستنزف، ياخد. he took much of his money، هو استنفذ مبلغ كبير او جزء كبير من فلوسه. على فكره التيك دي مهمه جدا وبتيجي في الامتحانات كتير. نيجي ل 20 او الجزء اللي بعد كده، عندي كلمه abroad وبرود وبورد وبوردر. الكلمات دي الفرق بس مش في النطق، لا ده كمان في السبيلنج. يعني هنا مثلا هنا ناقصه حرف الايه، وهنا مثلا حرف الار اتغير، عشان كده هي دي اللي بتعمل لي مشكله. عندي abroad ودي اكتر حاجه بتيجي في الامتحان، مسافر بره ولازم يبقى خارج البلد مش خارج البيت. عندي كلمه برود واسع او عريض، يعني اقول برود شولدر كتف عريض. عندي بورد قال لي زي دي كده بسميها بورد، يقول لي حتى لك البورده اللوحه.
بوردر الحدود بين الدولتين. بعد كده عندي لايك ولوك لايك والايك وانلايك، واكتر حاجه بتيجي في الامتحان ركز عليها الايك. تعالى كده معايا. لايك مثل اهو she is not like her sister. ولايك طب ما لايك يا مستر بمعنى يحب، مظبوط، لكن معنى مثل لو سبقها verb to be. يعني نقول I am like my dad. أنا مثل بابايا، أشبه بابايا، ماشي. like بمعنى يحب she doesn't like her sister. look like يشبه، وأقول he likes his brother يشبه أخوه. طب لو أنا عاوزك تستخدم كلمة like أحط is، يبقى he is like his brother. alike متشابه. طب ما تيجي نجيب جملة على كلمة alike من الدرس. أقول إيه؟ رودولف راسندل and رودولف إلفبرج are alike، يكونوا متشابهين. unlike عكس. شوف unlike his brother عكس أخوه تماما. he is very tall، يبقى أخوه is very، يبقى هو is very short. نكمل برضو في نفس الدرس. عندي توينز وكابل ودبل وبير. توينز احنا عارفين، حتى يقول لك دول توينز توأم. كابل ودبل وبير. كابل من الاخر كده يعني اتنين، خلاص. لو شفت بنتين دول كابل، طب ولدين دول كابل، طب ولد وبنت كابل، طب موبايلين كابل. طالما قلت اتنين. دبل بمعنى ثنائي او يضاعف، حتى يقول لك ايه بالعربي كده، يقول لك ايه دبل، الضعف. بير، وهي دي المشكله بين بير وكابل، الاثنين. احنا قلنا كابل يعني اتنين، لكن بير يعني واحد. طب ايه المشكله؟ قال لك واحد مكون من جزئين، يعني النضاره دي عدستين، فاقول بير. اقول مثلا البنطلون اتنين، فرده جزم، الشوز الحذاء فرده وفرده، اقول عليها ايه بير، بس هي ايه حذاء واحد بس. فطالما قلت واحد يبقى بير، مكون بقى من جزئين من ثلاثه ما تفرقش، المهم ان قلت واحد. عندي occasion event accident incident. occasion مناسبة، event حدث مهم ودايما بيبقى في الحياة. accident وكلنا عارفين حادثة. incident حدث زي كلمة event بالظبط، بس ايه الفرق؟ دايما الانسيدنت بيبقى جوه قصة. يعني رودولف راسندل لما راح مش عارف فين وعمل، بسميها انسيدنتس. بعد كده عندي كلمه كلاسيك، كلاسيكال، كلاسيكس. انا عندي كلاسيك وكلاسيكس. كلاسيك اثر ادبي خالد، وتعد معايا يعني ايه؟ يعني حاجه قديمه، حاجه قيمه. النون all of Charles Dickens novels are classics. طالما قلت are يبقى لازم تبقى classics من الاشياء القديمه الحلوه. حتى بيقول لك ايه الغالي ثمنه فيه. يبقى كلمه classics هو الادب القديم اللي ما نعرفش نعمله تاني. classic صفه adjective، وجاي لي بيقول لي ان كلاسيكي او نموذجي اثر خالد، يبقى دي noun ودي adjective، خلاص. It was a classic case of bad management. My dad likes watching classic films. زي عارف تسميه ايه؟ زي مثلا يقول لك روتانا زمان. ادي بتجيب دايما الافلام الكلاسيك لان هي افلام قديمه وليها قيمه. كلاسيكال هو بالعربي يقول لك تاريخي. طب ما مثلا طب ما كلاسيك تاريخي، قال لك بس دي قديم. قديمه، الحاجه نفسها قديمه، هتقول افلام قديمه ابيض واسود، لكن كلاسيكال له علاقه بالتاريخ. يعني ايه؟
يعني لو جبت مثلا فاز ومرسوم عليها مثلا نفرتيتي، اقول دي ايه؟ اقول دي كلاسيكال فاز. ليه؟ لان الفازه جديده لكن مرسوم عليها حاجه بتدل على تاريخ من زمان، فبقول لها علاقه بالتاريخ. كلاسيكال اهو. I like classical music to pop or jazz, classical scientific method, classical architecture, classical symphony, classical composer, classical elegance. يبقى كلاسيكال هي ليها علاقه بالتاريخ لكن مش بالضروره انها تكون قديمه. classics he studied classics at university. شفت classics يعني ايه؟ يقصد بها الدراسه القديمه بتاعت دراسه اليونان او دراسه اللاتيني. وكلاسيكس اكتر حاجه بتيجي في الامتحان. ليه بقى؟ لما نيجي نشرح مع بعض الدرس بتاع الجرامر النهارده هنقدر نفهم انا اقصد ايه بالكلمه دي. عندي بعد كده اللانجوج فانكشن، ودي حاجه بسيطه عامله زي تيك اواي كده. showing surprise or interest. عارف زي السيتويشن، لو انت مثلا عجبتك حاجه يعني شفت حاجه انترستنج، هقول ايه؟ ممكن اقول الكلام المكتوب قدام حضرتك ده وممكن اقول من دماغي انا. يعني مثلا لما اشوف حاجه سربرايز او انترست، حاجه مفاجاه، حاجه عجبتني قوي، حاجه مثيره، اقول ايه؟ او هاو انترستنج. اقول ايه كمان؟ really بجد I didn't know that، ما كنتش اعرف. ممكن اقول كمان ايه؟ good heavens، يا للسماء، ايه ده؟ ممكن اقول is that right، ده بجد. يبقى اذا انا ممكن اقول ده، ممكن اقول how interesting، اقول ايه؟ it's interesting واحط علامه تعجب من عندي انا. ممكن اقول احط اغير اقول interesting بس، وبعدين really بجد. اذا ده situation. اقول الكلام المكتوب، اقول حاجه من عندي انا، مفيش مشاكل، ده السؤال بتاعك انت. عشان كده لما بقول نجرب كده بقول لي respond to the following situations. موقف رد عليه، ده اول سؤال في الامتحان. بيقول لي someone tells you that he has won 2 Olympic gold medals. You are very surprised. واحد خد 2 ميداليه ذهبيه. قول اي حاجه من دول. good heavens، ممكن oh my god، قول oh my god، مفيش مشاكل. how interesting، قول how interesting، أقول how amazing، قول how amazing، مفيش مشاكل خالص. Your sister tells you that the sun is millions of miles away from the earth. Express how you feel about this. السماء بعيدة قوي أو الشمس بعيدة قوي عن الأرض. نفس الكلام. How interesting. عادي. Your mother tells you that the prices of food will go down. You are interested. أسعار الأكل هترخص. أنا ممكن أبص كده أقول إيه؟ Really؟ I didn't know that. ممكنش مع إني ما أتوقعش إن أسعار الأكل ولا حاجة. Your friend tells you that he's going to travel to space. صاحبك بيقول لك إنه هيسافر الفضاء. طبعا كل ده سربرايز وكل ده انترست. يبقى وحدة النهارده بتتكلم عن، لما اتكلم عن اللانجوج فانكشنز يبقى هي بتتكلم عن مواقف هتحصل لك او شخص، حاجه تعرضت لها سربرايز، حاجه انترست، حاجه اثرتك، حاجه كانت مفاجاه بالنسبه لك. اقدر اقول اي حاجه من دول. وبكده يبقى احنا خلصنا مع بعض الكلمات، خلصنا مع بعض جزء من اللانجوج فانكشنز الموجوده عندك. وبعد كده ان شاء الله باذن الله في الدرس الجاي هناخد مع بعض تيست يور سيلف، ازاي تختبر نفسك وازاي تحل وازاي تتاكد ان انت ذاكرت كويس. ان شاء الله المره الجايه ناخد مع بعض اسئله اختيارات واسئله فايند ميستيكس على الجزء اللي احنا خدناه.